السلام، اجيو معايا نمشيو نتفرجوا في الماتش ديال المغرب ضد كندا. حنا جينا ملعب مولاي الحسن، مشينا ليه واخا الصهودات. صافي هنايا دخلنا من بعد ما تشيكينا les tickets، كان شوية النشاط، دارونا نسيم حداد. صراحة كانت حتى كريمة غيت ولكن ما لحقناهاش. المهم هذا كان زوين، مزيد من النشاط، ما كاين غير النشاط هو. هادشي تقريبا بدا من 3:30 هو بادي. صافي هنايا هادو الجماهير اللي كان ال terrain عامر الصراحة، حيت الماتش كان مع 6، donc كانت الدنيا عامرة. صافي هنايا مبقى والو الماتش باش يبدا. صافي هنايا بدا الماتش، كيوريونا التشكيلة ديال اللعابه. صراحة ال mi-temps الاولى كانت صراحة صعيبة بزاف ديال stress، ما يمكنش، مع خصوصا كلشي كان متوقع بلي كندا تكون عيانه. صافي هنا من بين مثال الشوط الاول داروا لنا عاوتاني النشاط. المهم ما كاين غير النشاط هذيك. المهم فرحنا، شطنا مزيان. صافي هنا الشوط الثاني غيبدا. هنا باش تماركا الجول الاول ما يمكنش، على فرحه لا توصف. عاوتاني شوية باش تماركا الجول الثاني ما يمكنش، واحد l'ambiance خطيرة الصراحة. احسن قرار درتو انني جيت حضرت في ال terrain، واخا كتفرج في الدار ولا هذا ماشي بحال هاد l'ambiance، كتحس براسك بحال حاضر. وهنا الجول الثالث خلاص، انا صافي كنا ضمننا الربح، الفرحة ما يمكنش لا توصف، الحمد لله. صافي هنا الاحتفالية الاخرى ديال الربح. هنا ال terrain plein public، هنا ملي خرجنا خلاص بقى الاحتفاليات ما سالاتش، الدار كامل وحنا كنحتفلوا. وهذا هو الفيديو، نتمنى يعجبكم. ولا كنتو اول مرة كتشوفوني ما تنساوش تابوناو وخليو لي les commentaires، وديما مغرب.